اجي دابا، خيل دابا هاد المشاكل د هاد الشباب ما كيخدموا ما والو. ياك؟ حيت ما كاينش شي حاجة اللي غتقدر تحميهم. ياك؟ دابا انت مثلا اذا كان عندك شي منصب، كيفاش تقدر تعوض هاد المشاكل د الشباب؟ فحال ايش هذا المنصب؟ فحال ايش؟ مثلا انا دابا مثلا غير مثلا زيد. انت رئيس الحكومه، غير مثلا انت ما حكمتيش انت راسك، غير مثلا كيفاش تقدر تعوض هاد المشاكل ديال هاد الشباب؟ انا اذا كنت رئيس حكومه، مثلا. انا اذا كنت رئيس الحكومه، اول حاجة ماشي نحيدها هو وزير الصحه. علاش؟ واحد الحاجة ما عندناش وحنا عندنا الوزير ديالها. واخا. هذا ماشي وزير الصحه، هذا وزير صحه. شنو غتقدر تعمل حاجة اخرى؟ غنمشي عند وزير الشغل. اش غتقول له؟ غنقول له الا عندك شي شغل عملو. مزيانه. شنو غتعمل اخر؟ غنمشي عند وزير التعليم. اش غتقول له؟ لا، نعلمو. داك عنده مشاكل مع وزير التعليم. شنو غتعمل اخر؟ غنمشي عند وزير الاوقاف والشؤون الاسلاميه. اش غتقول له هذا؟ شو اقول له؟ صلي على النبي وصافي.